يصل حجم هذا العث من 0.3 إلى 0.4 مليمترات. هذه العلة مزعجة للغاية، وغالبا ما يصاب بها البادجي وطيور الجولديان فينش، وأيضا يمكن أن تغزو أنواع الأخرى من الطيور. هذا العث يقوم بحفر أنفاق في منقار الطائر، تاركا في طريقه بقايا سميكة متقشرة ومحرشفة، مما سمي هذا النوع من العث الوجه الحرشفي. تتغذى على الكيراتين التي تترك آفات وثقوب على المنقار وعلى الكير، وسهل تشخيصها، وهي تقوم بالحفر أعمق وأعمق في نهاية المطاف في الكير وفي منقار الطائر. يشقون طريقهم إلى أسفل المنقار، مما يؤثر فقط ليس على المنقار بل حتى على الأعين وجفونها، ولكن يمكنهم أيضا مهاجمة أرجل الطائر، وفي الحالات الشديدة أيضا يمكنها غزو مخرج الطائر. إن هذا النوع من العث غير ضار بالبشر، لذلك لا يوجد خطر أو خوف من الإصابة به، وهذا العث يعيش فقط على جسم الطائر، لذلك ليس من الضروري علاج القفص برشاش قاتل للحشرات أو العث. بالنسبة لطريقة العلاج، فهي طريقة سهلة ومعقدة نوعا ما. الحل الأول والحل السريع والأمثل لهذا المرض وهو النقطة أو تقطيرة الآيفوماك. هذه القطرة سوف تقوم بقتل كل الفطريات والطفيليات وأيضا العث الموجودة في داخل جسم الطائر، فبذلك يجب أن يقوم المربي بوضع نقطة خلف رقبة الطائر على العرق الوريد الأكبر أو تحت الجناح، فذلك رأيكم وكل له طريقته الخاصة. بعد وضع هذه القطرة على الطائر نقوم بتكرار العملية كل أسبوعين، أي بعد اليوم السابع وبعد اليوم 14. نقوم بوضع قطرة الآيفوماك كل نهاية أسبوع. بالنسبة للوجه فسنقوم بدهن زيت البارافين. هذا النوع من الزيت من النوعية الفعالة، لذلك فالعلاج سيكون سريع جدا وسنقلل من مدة العلاج عكس زيت الزيتون أو الزيوت الطبيعية الأخرى. فزيت البارافين سوف يقوم بخنق هذا العث داخل هذه الثقوب فتموت داخلها، فبذلك سوف تتساقط هذه التكتلات بعد اليوم الثاني أو الثالث كلها، فتظل فقط الحفر وأيضا التشققات، وهذه الأخيرة سيتم علاجها في مدة تصل ل4 أو 6 أسابيع للعلاج الفعال والعلاج الأخير. يتم دهن زيت البارافين بأعواد القطن الذي نستعملها للأذن. نقوم بوضع الزيت في إناء صغير حتى نقوم بإعادة نقع القطن فيه دون لمس الزيت الأصلي حتى لا يتلوث الزيت. نقوم بكل مرة بمسح هذه التكتلات من جذورها حتى نصل لكل الأماكن التي يمكن أن يتواجد بها العث.
نقوم بدهن الزيت جيدا لكل الوجه، لكن دون الوصول لأعين الطائر، لأن بملامسة الزيت لأعين الطائر يمكن أن يسبب له العمى بعد تكرر الاستعمال. لذلك يجب التجنب والامتناع عن الاقتراب للعين، فقط مقدمة الوجه، محيط الكير دون لمس ثقبيه، وأيضا تجنب لمس الطائر أو ابتلاع الطائر للزيت لأنه سيصيبه بالإسهال. واحرصوا جيدا للوصول ولمس كل الأماكن التي يمكن أن يكون بها هذا الغزو. بعد الاكتمال من الوجه يجب عليكم أيضا القيام بدهن أرجل الطائر. كما تشاهدون فهذه التكتلات الصفراء هي أيضا من عمل ومخلفات هذا الفاش، لذلك يجب دهن زيت البارافين في الصباح عند الاستيقاظ وفي المساء قبل نوم الطائر لتسريع العلاج ويكون علاج فعال وسريع. ويجب نقع قطعة القطن جيدا في الزيت حتى يصل الزيت لكل الأماكن ويتبلل جيدا. بالنسبة لأعواد الأذن أو الأعواد القطنية فيمكنكم استعمال ريشات الصباغة أو ريشات التي تستعملها الفتيات في صباغة الأظافر. كما يمكنكم مشاهدته الآن، هذه القطعة كانت أسفل منقار الطائر وقد سقطت في اليوم الثالث، ويمكنكم مشاهدة تلك الثقوب الصغيرة، فهي من أعمال هذا العث. فيقوم العث بوضع ثقوب وأنفاق داخل الكير ويقوم بترك المخلفات خارجه، وهذه المخلفات تتراكم كل يوم فتتجمع وتتكدس على خارج وجوانب الكير والمنقار. لذلك بعد استعمال الزيت ستقوم هذه التكتلات بالسقوط، ويمكنكم رؤية هذه الثقوب جيدا. هذا فقط بتكبير للصورة، أما هذه القطعة فهي صغيرة جدا. بعد الأسبوع الأول من استعمال أيفوماك وزيت البارافين يمكنكم مشاهدة تقدم الحالة وهي جيدة. وهذه اللقطة أيضا بعد الأسبوع الرابع، وقد تم سقوط كل تكتلات وعلاج الطائر، لكن سنداوم على دهن زيت البارافين فقط. ويمكنكم أيضا أن تروا أن أرجله ومنقاره وكل وجه الطائر بشكل جيد ما شاء الله، وأيضا نمو ريش جديد حول وجهه.